Salam alaikum, bonjour pour tout le monde. Je m'appelle Raji Hassan, je suis enseignant SVT, معكم أستاذ حسن الراجي, أستاذ مادة علوم الحياة والأرض. La leçon d'aujourd'hui sera consacrée à la moelle épinière. الدرس اللي غنشوفو اليوم غنركزو بزاف على النخاع الشوكي. Nous avons vu que le système nerveux est formé par l'encéphale, la moelle épinière et les nerfs rachidiens. رأينا في الدرس السابق بأن الجهاز العصبي، هذه الوثيقة اللي أمامكم، تبين أن الجهاز العصبي يتكون من الدماغ، النخاع الشوكي والأعصاب. سنركز كثيرا على النخاع الشوكي. النخاع الشوكي سنمثله بهذه الأسطوانة. النخاع الشوكي خيط أبيض كما تبين الوثيقة اللي أمامكم، رقيق بزاف، رقيق على هذا غير مثال فقط. سنقوم الآن بقطعه une coupe transversale، غادي نديرو مقطع عرضي. في المقطع العرضي غادي يبان لنا المقطع داير بحال هكا. إذا المقطع توجد مادة رمادية في الوسط، كنقولوا مادة رمزية مركزية، مادة رمادية مركزية، مادة بيضاء محيطية، العكس ديال المخ المادة الرمادية محيطية والمادة البيضاء مركزية. هذا العكس، المادة المركزية هي المادة الرمادية والمادة البيضاء تحيط بها. لا ماتيغ غريزي سنترال، لا ماتيغ بلونشي بيريفيريك. مزيان، الوثيقة اللي أمامكم كتبين لنا فين كاين النخاع الشوكي. النخاع الشوكي كاين في هاد الوثيقة هذه في داخل العمود الفقري. وبالتالي غنديرو دابا مقطع عرضي تبين الوثيقة اللي أمامكم الآن. مقطع عرضي للنخاع الشوكي وعصبين سيسائيين. Une coupe transversale de la moelle épinière avec deux nerfs rachidiens. Un nerf rachidien, c'est un nerf qui est en relation avec la moelle épinière. العصب السيسائي هو عصب له علاقة بالنخاع الشوكي. علاش؟ لأن كاين أعصاب جمجمية، إكزيست دي نيغ كرانيان. أنا ما غاديش دابا نهضروا على هادو، حنا دابا في النخاع الشوكي. إذا العنوان ديال هاد الوثيقة مقطع عرضي للنخاع الشوكي وعصبين سيسائيين. Le titre du schéma, une coupe transversale de la moelle épinière avec deux racines rachidiennes. هاد العصبين السيسائيين كنشوفوا بأنهم كيتقسموا أثناء ارتباطهم، فاش كيكونوا اون غولاسيون، فاش كيكونوا مع علاقة مع النخاع الشوكي كيتفرعوا لجوج ديال الجذورة. جذر أمامي كاين في الأسفل، وجذر كنشوفوا الجذر اللي في الأعلى كيتسمى جذر خلفي. دونك un nerf rachidien se ramifie en deux racines, une racine antérieure, une racine postérieure، كتسمى كذلك ventrale dorsale. إذا السؤال اللي غادي نطرحه، كيف سنميز بين الجذر الأمامي والجذر الخلفي؟ جيد جدا. Comment on peut distinguer entre la racine antérieure et la racine postérieure? Très bien. Voyons, la racine antérieure est simple, tandis que la racine postérieure possède un ganglion. الجذر الأمامي كيبان لنا عادي، ولكن الجذر الخفي فيه واحد العقدة كتسمى عقدة شوكية أو عقدة سيسائية، ganglion spinal ou bien ganglion rachidien. دابا غادي نشوفوا علاش هاد الجذورة، pourquoi ces deux racines، ما الفائدة من هاد لي racines. جوج ديال العلماء اللي كتشوفوا بيلي ماجوندي، بزاف هذاك ماجوندي خدم على لي نير، على التجارب على الكلاب، وكيدرس لي نير الأعصاب. هاد جوج العلماء قدام كتشوف التاريخ الزياد ديالهم قديم، داروا مجموعة من التجارب اللي غنشوفوا بالتبسيط. هما تجارب سامبل، سو سون دي اكسبيريونس تري سامبل، ما كيطلبوش زعما شي حاجات ديال سميتو ساهلين ماهلين ما فيهم والو، بسيطة جدا بلا ما تعقدوش الأمور. التجربة الأولى هنا اش درنا هنا؟ une section du nerf rachidien، قطع العصب، une section du nerf rachidien، قطعنا العصب السيسائي، قطعناه.
غنخدمو دابا غير العصب اللي لهيه خليو نخدمو على واحد لابارتي هذا بحال هذا بحال هذا غنخدمو على واحد لابارتي اون سيكسيون دو نير راشيديان قطعنا الجدر العصب كامل. ما هي النتيجة في نظركم؟ غياب الحركة وغياب الحساسية بالمنطقة المعصوبة بهذا العصب. دونك اون سيكسيون دو نير راشيديان va donner une paralysie, absence de motricité et absence de sensibilité dans la région énervée par le nerf. يعني المنطقة اللي عندها علاقة بهذاك العصب، المنطقة الأخرى ما كنهضروش عليها. إذا ماذا نستنتج؟ قطعنا العصب السيسائي، مشات لنا الحركة، مشات لنا الحساسية، إذا نستنتج أن العصب السيسائي عصب مختلط. أن العصب السيسائي يحتوي على ألياف لها علاقة بالحساسية كتسمى ألياف حسية، وألياف لها علاقة بالحركة كتسمى ألياف حركية. Donc le nerf rachidien contient des fibres sensitives et des fibres moteurs. C'est un nerf mixte. Bien. L'expérience suivante, on va sectionner la racine antérieure. شوفوا دابا la racine antérieure هي تقطعات، قطع الجذر الأمامي. النتيجة غياب الحركة مع بقاء الحساسية. دونك فاش كنقطعوا الجذر الأمامي كتمشي لينا الحركة كتبقى لينا الحساسية. La section du bout de la racine antérieure, absence de la motricité et présence, on garde toujours la sensibilité. Donc, conclusion, la racine antérieure est moteur. الجذر الأمامي حركي. بما أن الحساسية بقات والحركة مشات، إذا غنستنتجوا بأن الجذر الأمامي حركي. التجربة الآلة الموالية راه درنا نفس السيكسيون، يعني لا سيكسيون دو لا راسين أونتيريور، ولكن اش درنا؟ on a excité au première expérience درنا تهييج الجزء المحيطي. التجربة الثانية تهييج الجزء المركزي. الجزء المركزي يعني هذا الجزء اللي عنده علاقة مع النخاع الشوكي. On a coupé, on a sectionné le nerf, la racine antérieure, on a excité, on a stimulé le bout périphérique, puis le bout central. Le bout central, c'est la partie qui est en relation avec la moelle épinière. Qu'est-ce qu'on a constaté? Lorsqu'on a excité le bout périphérique, on a une réponse. On a une motricité. Lorsqu'on a excité le bout central, absence de la motricité. عندما قمنا بتهييج الجزء المحيطي لدينا حركة استجابة. عندما تم تهييج الجزء المركزي لم نحصل على استجابة. الغرض من هذه التجربة، l'objectif de ces expériences, c'est savoir le sens, le trajet de l'influx nerveux moteur. حنا بغينا نشوفوا الاتجاه ديال السياله، كيجي حتى لهنا فاش كنديروا اهاجه كيلقى بلاصه ديال القطع ما كيدوزش، فاش كنديروا اهاجه لهذيك البلاصه الاخرى لو بو بيريفيريك كيكمل الطريق ديالو، وبالتالي كيكون دائما واحد اتجاه من النخاع الشوكي الى العضله، يعني عنده هذا الاتجاه موتور، اتجاه واحد. شنو هو الاتجاه؟ هو اتجاه نابض، سونتريفيوج، un trajet, un sens centrifuge. التجربة الموالية سنقوم بقطع الجذر الخلفي، la section de la racine postérieure, la section de la racine postérieure. Qu'est-ce qu'on va remarquer? Absence de la sensibilité, on garde la motricité. قطعنا الجذر الامامي الخلفي عفوا، مشات لينا الحساسيه بقات لينا الحركه، اذا مباشره نستنتج ان الجذر الخلفي عنده علاقه بالحساسيه وما عندوش علاقه بالحركه. نقول بان الجذر الخلفي حسي لانه يحتوي على حسيه، والجذر الامامي حركه كما شفنا. دابا غادي نعاودو نفس التجربه، غادي نقطعو اون فا سيكسيوني لو نير antérieur postérieur, on va exciter le bout périphérique 1. Puis, on va exciter le bout central 2. Le bout périphérique 1, فاش كنديروا l'excitation، فاش كنديروا التهييج
الجزء المحيطي في واحد ليست هناك استجابة. فاش كنديروا إهاجة في رقم جوج يعني في الجزء المركزي هناك إحساس، هناك استجابة. إحساس ثم غتبعو حركة، أنا غادي نكمل الطريق ديالها. ماذا نستنتج هنا؟ أن السيالة فاش كتجي كتوصل بلاصة القطع كتوقف، واخا نديرو إهاجة في الجزء المحيطي ما كتكملش الطريق ديالها لأن هناك قطع، ولكن فاش كنديرو إهاجة في الجزء المركزي كتكمل الطراجي ديالها، كتكمل الطريق ديالها. النخاع الشوكي كتكمل من بعد وكيكون هناك استجابة. إذا l'excitation du bout périphérique aucune réaction. L'excitation du bout central, il y a réaction. Donc, qu'est-ce qu'on va conclure? Le trajet, le sens de l'influx nerveux dont la racine postérieure est sans répète. Ça veut dire il est sensitif sans répète. يعني ماذا نستنتج هنا؟ أن اتجاه السيالة من المستقبل الحسي إلى النخاع الشوكي يعني هو مركزي، بالتالي فهي حسية مركزية. إذا هاد التجارب هادو اش كيبينوا لنا في النهاية كاملة؟ كيبينوا لنا أن النخاع الشوكي مرتبط بأعصاب استيسائية. هاد العصب السيسائي له جذرين، جذر أمامي وجذر خلفي. الجذر الأمامي فيه ألياف حركية، الجذر الخلفي فيه ألياف حسية، وبالتالي السيالة فاش كتجي مباشرة من المستقبل الحسي وتمر عبر الجذر الخلفي لأنه حسي، ثم تصل إلى النخاع الشوكي، ثم تكمل طريقها ومسارها في الجذر الخلفي. يعني كدير واحد التراجي ما نسميه هذاك التراجي، هذاك المسار ما نسميه بقوس الانعكاس. Le trajet que vous voyez devant vous, c'est ce qu'on appelle l'arc réflexe. Qu'est-ce que ça veut dire un arc réflexe? C'est le trajet de l'influx nerveux pendant un réflexe médulaire. Un réflexe médulaire, c'est un réflexe qui est en relation avec la moelle épinière. إذا هنا قوس الانعكاس هو مسار السيالة العصبية أثناء الانعكاس الشوكي. هذه الوثيقة هذاك الشيء اللي كتبين لكم. اش كتبين؟ شوفوا مزيان معايا. كتبدا إهاجة على مستوى الجلد. يتم تهييج الجلد بمهيج كهربائي كيميائي حراري فيزيائي إلى آخر ذلك. المهم il y a une stimulation, une excitation de récepteurs sensoriels اللي هو لابو. une stimulation soit thermique بالحرارة، سواء إلكتريك بالكهرباء، سواء شيميك بالكيمياء إلى آخر ذلك. إذا فاش كنديروا إهاجة كنديروا ستيميلاسيون كنديروا تنبيه، تنشأ سيالة عصبية على مستوى المستقبلات الحسية. donc l'essence de l'influx nerveux au niveau des récepteurs sensoriels. ثم تنقل les transmis conduit par les fibres sensitives. إذا تنقل عبر الألياف الحسية في العصب السيسائي، تنقل بواسطة الألياف العصبية الحسية في العصب السيسائي. عندما تصل إلى الجذر كتلقى جوج طرقان جوج. إذا تأخذ الطريق الأعلى اللي هو الجذر الخلفي، وعندما تصل إلى العقدة الشوكية، لاحظوا العقدة الشوكية أو السيسائية توجد بها مادة رمادية، يوجد بها الجسم الخلوي. تما فين كاين الجسم الخلوي غادي نشوفوه. وعندما تصل إلى النخاع الشوكي، هنا في النخاع الشوكي كاين واحد العصبة كتسمى عصبة رابطة. شنو هو الدور ديالها؟ هذه العصبة الرابطة تحول السيالة الحسية إلى سيالة حركية، وبالتالي فالسيالة الحركية ستتم مسارها في الجذر الأمامي وتكون نابضة حركية في اتجاه العضلة التي ستقوم بالتنفيذ والاستجابة والحركة، وبالتالي فالجذر الخلفي يحتوي على ألياف حركية. إذا je répète, l'excitation de la peau par un stimulus, naissance de l'influx nerveux, un influx nerveux conduit par les fibres nerveuses sensitives dans la racine postérieure, arrivant au nœud, comme vous voyez le ganglion rachidien ou le ganglion spinal contient de la matière grise, des corps cellulaires. En arrivant à la moelle épinière, la moelle épinière contient un neurone d'association. Ce neurone d'association joue le rôle
très important, un rôle très important, c'est lui qui transforme l'influx nerveux sensitif en influx nerveux moteur. L'influx nerveux moteur sera conduit par les fibres nerveuses moteurs qui existent au niveau de la racine postérieure jusqu'au muscle qui est un organe effecteur. Ce trajectoire, ce trajet, هذا المسار هذا، هذا الطريق هذا، هذا القوس هذا، ça s'appelle قوس الانعكاس، ça s'appelle un arc réflexe. إذا إلا بغينا ندير واحد خطاطة نهائية قبل ما نمشيو للخطاطة في واحد الجهة وين تحت سؤال بسيط جدا تحت هذا الرسم هذا قال لكم طرح فيه السؤال: ما هي الخلايا العصبية المتواجدة بهذه الوثيقة؟ كاين 3 الخلايا. الخلية العصبية الأولى هي خلية حسية كتجي من من الجلد إلى النخاع الشوكي. يوجد كنشوفوا هنا على مستوى العقدة السيسائية يوجد الجسم الخلوي، فهي خلية حسية تنقل السيالة الحسية. الخلية العصبية الثانية أو العصبون أو العصبة الثانية هي العصبة الرابطة التي تحول السيالة الحسية إلى سيالة حركية. ثم الخلية العصبية أو العصبة أو العصب الثالث فهي خلية أو عصبة حركية توجد في الجدر الخلفي تنقل السيالة الحركية النابضية. Donc nous avons 3 types de neurones. Le premier neurone, le neuron numéro 1, c'est un neurone sensitif qui transmet l'influx nerveux sensitif de la peau jusqu'au centre nerveux اللي هو la moelle épinière. Deuxième neuron, c'est le neuron d'association, l'interneurone, qui permet de transformer l'influx nerveux sensitif en influx nerveux moteur. Le troisième neuron, c'est le neuron moteur qui transmet l'influx nerveux moteur centrifuge de système nerveux, de centre nerveux, la moelle épinière, vers le muscle squelettique qui est un organe effecteur. Bien. J'espère bien que cette leçon est simple. هذا هو الهدف. احنا الهدف هو تبسيط العلوم جميع التلاميذ سواء باللغه الفرنسيه او باللغه العربيه. نتمنى هاد التجارب ديال ماجوندي بيل بعض الوقت كتلقى ماجوندي بعض المراجع كتلقى فيها تجارب ماجوندي ليكسبيرونس دو ماجوندي. حنا ماجوندي ولا بيل المهم تجارب بسيطه جدا بالرجوع الى مجموعه من الجهويات اللي كنشوفوا هنا حسب السنوات الماضيه. كنطرحوا بزاف كيهضروا بزاف على هاد التجارب المرجو فهمها جيدا، راه بسيطه، واتمنى ان شاء الله تعجبكم القناه ديالي البسيطه جدا بامكانيات اللي عندنا امكانيات غير احنا ما عندناش بزاف الامكانيات متطوره، احنا كنخدموا غير بالبورطابل شي حاجه بسيطه لايصال المعلومه واخا كتكون بعض الخطر رداء في الاخراج. المهم اسمحوا لنا وقبلوا علينا ونتمنى لكم التوفيق ان شاء الله وحفظكم الله وحفظ عليكم والى اللقاء وديروا جيم للشين ديالي ان شاء الله وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. شكرا.